البنات، السلعة د رمضان ها هي جات. شوفوا ما شاء الله، راه جبت لكم واحد الموديلات، غادي نوريكم كل شيء حبه بحبه، حاجة بحاجه. غادي نوريكم اللوينات. كاين المتروس حاضر معنا، شي حاجة اللي هي غزاله. هذه اللي شحال من وحده وصاتني عليها، حتى هي جبتها في اللوينات. شوفوا ليا المناظر الواعره. المهم، انا غادي نبدا لكم بالمطروز. OK، ها هو، لحقاش فيه موديلات بزاف. عندكم هاد القطعة هادي فيها اللوينات، هذا الموديل هذا. هاتي باش تشوفوا كل شيء. اللي عجباتو شي حاجة يكابتوريها ويصيفطها ليا، راه كلهم بالشيله هادو. OK، راه كنقلب لكم باش تشوفوا حتى الشيله حتى هي ديالهم. شوفوا لي هذا الموف هذا شحال زوين. OK، هذا فيه هاد اللوينات هادي. OK، وعندكم هذا الواعر، شوفوا لي الشيله ديالو كي دايره. كلهم الشيلات ديالهم ماشية معاهم. فيه هذا اللون العجيب هذا، حتى هو غزال غزال ما شاء الله. شوفوا الشيله ديالو. كاين هذا الخضر هذا، وفيه هذا اللوين هذا، هذا ال rose واعر، وفيه هذا الزريرق هذا. كلهم كلهم ما شاء الله اللوينات ديالهم غزالين. انا راه جبت منهم كميات، ولكن ما نضمنش لكم الكميات بقى. شوفوا لي هذا الموديل هذا واللوينات ديالو. اللي عجبتها شي حاجة تكابتوريها و direct على الواتساب، غير تصيفط لي على الواتساب، تجمع داكشي اللي بغات، ومرحبا بطلباتكم. توصيل لجميع الدول. اللي بغات شي حاجه. شوفوا لي هذا الحميمر هذا، شي حاجة غزاله غزاله ما شاء الله. شوفوا لي هذا اللون هذا. فانا كل موديل مفارقاهم، كل موديل ودايره لكم التلوينه ديالو الفوق. راه كاين ما شاء الله، شوفوا راه كاين الخير، كل موديل فيه الخير ديالو. OK، مهم هذا الموديل هذا، هاد التلوينه ديالو الخضر. غادي نسرع شويه، وقفوا الفيديو عاد باش كابتوريو، باش ما يمشيش لكم داكشي اللي بغيتو. OK، وعندي هذا الموديل هذا الواعر ما شاء الله. شوفوا غزاله غزاله غزاله، ديك سميتها الرشمه ديالو. شوفوا اللوينات بعدا اللي جاو فيه كي كيهبلوا. شوفوا لي هذا الخضر، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، شي حاجة واعرة واعره. هذا راه فيه زواقه اخرى غير هاد الزواقه، ولكن كاين فيهم اللي نفس الثوب فيه جوج زواقات، فيه هاد الزواقه وفيه هاد الزواقه، ما وريتكمش هادي. المهم، هاد الزواقه راه حتى هي فيها هاد اللون هذا، هاد الثوب هذا. OK، هذا وكاين هذا، كاين هذا، وكاين دوز لزواقه اخرى. عندكم هاد الزواقه هادي اللي جاو فيها شي يمكن شي ستة د اللوينات ما شاء الله، واعرين واعرين اللوينات ديالهم، لون كينسيكم في لون. شوفوا لي هذا اللون هذا. OK، شوفوا لي هذا، اللوينات ديالها ادميين وغزالين. هانتوما البنات، الجملة فقط، اللي بغات شي حاجة تكابتوريها. عندكم هذا حتى هاد الثوب هذا في نفس الزواقه. OK، ندوزو المتروس. المهم، شوفوا لي المتروس ما شاء الله، خليته هو الاخر لحقاش عارفه وغيسطيكم. شوفوا لي هذا البنات، راه تقدروا تختاروا، الاختيار كيبقى لكم، وتقدروا تخلطوا les modèles اللي بغيتو. كاين المتروس، كاين المطروز، كاين جوهره، كاين simple، اللي بغيتو، الحرير الايطالي، الملكي، كل شيء. اللي ما لقاش شي حاجة هنايا غير يتواصل معايا، راه نصيفط ليه، راه ما شاء الله كاين الخير. شوفوا لي هذا اللوين هذا عجيب عجيب. وكاين هذا، انا صراحة هذا الموديل كيهبلني. شوفوا لي اللوينات ديالو، بلاتي نتقاد باش يلاه نصور لكم داكشي هو هذاك. شوفوا لي هذا. OK، هذا اللون هذا لويناتو خطيرين. وهذه محبوبة الجماهير، هاد الرويشة هذه. لويناتها كتهبل. شوفوا لي هذا، شوفوا التفاصيل، شوفوا الشيله ديالو كي غادا معاه. كلهم الشيله ديالهم غادا معاهم، وشي حاجة اللي هي زوينة. وكاين هذا الموديل هذا اللي بلا شيله، حتى هو روعه روعه، كيجي غزال ما شاء الله. وغادي ندوز لكم لهادو، هادو حتى هما جبت فيهم شي حاجة اللي هي جميلة جدا. هانتوما شوفوا، خصني نوريكم صراحة باش تشوفوا كل شيء. شوفوا لي هذا، وعندكم جوهره بجميع اللوينات ديالها، شوفوا ما شاء الله. OK، هاد الطرزه هادي، هاد الرشمه هادي، وجوهره ديال الشيله. شوفوا ليا جوهره، راه ما كنتش لقيتها في السوق، دابا عاد باش بدات كتبان. ما كانتش شي حاجة اللي هي qualité. المهم انا ما كنبغيش نجيب اي حاجه. وعندكم حتى ال simple، شوفوا ما شاء الله. هانتوما عندكم هذا اللون هذا، كاين هذا الكحل، كاين ال gris. ال gris ما شاء الله اللي تمشى بزاف وبزاف الناس كيسولوا عليه. هذا راه بالشيله ديالو، راه كنت حطيته في الصفحه، مشى ما شاء الله بزاف ورجعت جبتو لكم. هانتوما اللوينات اللي فيه، كاين فيهم حتى هذا البترولي، هذا حتى هو عجيب. البنات، اللي بغات شي حاجة تسكرينيها وتصيفطها ليا direct على الواتساب. مرحبا بطلباتكم. ما تنسوناش من اللايكات والمتابعة باش ديما تشوفوا الجديد. هادشي اللي جبت لكم راه اليوم عاد باش خرج. OK، بالنسبة اللي كانوا في الاول ديال الفيديو، اما هادو الاخرين جوهره من جوهره ال simple راهم كنت جبتهم هاد السيمانة هادي. المهم راه كلشي كاين جديد، كلشي كلشي عندي جديد، ما كاينش شي حاجة اللي كتبقى. هادو الا ما مشيتوش حتى زربتوا عليهم راه غادي يطيروا، ما نضمنش لكم يبقاو يومين. ما كاين ما غاديش يبقاو يومين نهائيا ان شاء الله باذن الله. والله يرزقني ويرزقكم يا ربي من اوسع ابوابه يا رب.